لو كان جات عندك عصا سحريه وباش تحقق 5 احلام، باش نبداو بالكعبة بالكعبة، ركز مليح. 5 احلام. انا كان جات عندي عصا سحريه، اي انت ايه؟ نولي joueur كيف قلت لك في برشلونة. اي. نحقق حلمة مدام، نعمل لها ستاد و terrain. تعمل لها stade و terrain، لحظة برك، ارشمولي الاولاد، ارشمولي stade و terrain للمدام. هذيك الحلمة الاولانية. vestiaire ات وكيف vestiaire اتها بدنيتها وين يتعلقوا المراول. من بعد نهز العصا. بعد تهز العصا. ونعطيها لامي تكمل هي حلماتها. والله لما توصل انت. والله باش يبكيني. تعطي لامك العصا السحريه تكمل هي حلماتها الكل. تكملهم هي خاطر تعب علينا. وعليك ومعزك هو حتى العصا السحريه اللي خذاها عمل استاد للمدام، خاطر يعرف هذوما ما يكذبوش. استاد للمدام و vestiaire ات، وبعد تمد العصاية لامك تقول لها تصرفي في باقي. خوذي اش تحبي واعملي عمره وفلوسك مفيد نعطيها العصا السحريه. سمعت امي تعب علينا. هي تعرف شنو دور الام. وزيد افهم ام بلاش راجل بلاش بو، كل شيء تعمل فيه وحدها. تخدم، تلبسنا، تعيدنا، فهمت؟ مش هيك الخدمة خدمة. الحمد لله نحن نقول. وليد باش توصل انت باش توصل يا ودي، يا هيا يا مشاهدين باذن الله باش توصل باذن الله. اي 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 وبرضايه الميمه باش توصل. لا وليد فرحان اللي قابلتك وليد اخي، محلاك ومحلى روحك، تخمامك نظيف، تخمامك نظيف، محلاك يا وليد. باهي نقعدوا شوية في الكورة. احسن joueur بالنسبة لك انت تو في العالم؟ في العالم ايه. ميسي. ميسي. هاي فسر لنا خلينا نفهم عاد تفهم في الكورة ولا علاش ميسي؟ احسن joueur. شوف التاريخ، شوف الحكايات، انا نشوفه احسن joueur. ما نعرفش انت شكون تشوف، هذاك نقول لك انا بعد. كل واحد شكون يشوف، اما انا نشوف ميسي. ثم حتى joueur تو في العالم هز كاس عالم. كاس عالم فما هزين، اما تهز كاس عالم 8 ballon d'or و6 حذاء ذهب وبرشا برشا حاجات. هي ما شفتش يعني، انا ما شفتش. تبع تتفرج؟ انا نتفرج في ال joueur ات الكل، ميسي، كريستيانو، مارادونا، رونالدينيو، بيلي، كرويف، الكل. اي joueur نسمع بهم لاعب نتفرج فيه. كرويف تفرج في بيلي وقت كانت بلاش hors-jeu، كانت تروح بلاش hors-jeu. بسم الله ما شاء الله على ولدي، بسم الله ما شاء الله يا ولدي حلل. باهي، وفي تونس احسن joueur؟ 3. محضر liste. 3. تفضل سامحنا بربي. ما عنديش احسن joueur، ديما عندي لازم شكون خير من شكون. يوسف المساكني. والخزري. والمعلم العيدون. والمعلم العيدون. تتفرج في كاس العالم؟ اي خويا تفرج. شوف العيدوني كيفاش يلعب. كيفاش يلعب؟ ماك تشوف فيه؟ لا فسر لي انت خويا خاطر تو انا ما نجمش نتكلم معاك كورة، تفضل. يعظم ويلعب ويعوج وكل شيء، نحس في روحي انا وقت جرينتا يلعب بقلب ورب. اما الحظ نتاع تونس مش باهي. ملا وليد.